بنتي، ما النهارده انا بعد صلاه العيد ما حكيتلكيش اللي حصل معايا. انا كنت خارب الدنيا النهارده. بص، انا خلصت الصلاه ورحت بقى عشان اضحي نشوف الاضحيه بقى. انا عايز اقول لك ان احنا النهارده ذابحين 40 عجل 40 عجل، وذابحين حركه 30 خروف ولا حاجه. المهم اللي حصل، دخلت على اول عجل، جيت العجل بيبص لي كده اهو، بيتحداني العجل، بيتحداني انا. رحت قلت له ده بدل تتحداني بقى، احنا هنتحدى بعض. رحت ماسك العجل وماسك السكينه ورحت منيمه على الارض. ده اول عجل. دخلت على تاني عجل عايز يهرب مني، تاني عجل عايز يهرب مني انا، واجب فيديوهات العجول الهربانه وكده. ورحت جاري ورايا بنت فاتح سبرنت، انت فاهم انا سرعتي كبيره، ورحت نايم عليه وهو بيجري، ورحت منيم تاني عجل. ده تاني عجل. ده تالت عجل بقى كان كبير كده، حركه مثلا 10 طن، فاهماني؟ الناس كلها قاعده تقول له ده خطر ومش عارف، قلت لهم مفيش خطر عليا. رحت ماسكه يا بت ورحت منيم تالت عجل كده اهو، ونمت في جيه. وقعدت بقى منظر الدم بقى، والناس كلها عارفانه بقى وخايفه، وانا يا بت ماسك الدم كده وقعدت اخمس وستت. المهم صاحب ابعت له اللوكيشن بتاعك. يا ست، عايز ابعت لك 10 عجول ولا حاجه تاكلوهم؟ هبعت لك 10 عجول ومثلا 8 خرفان ولا حاجه. كتير يا بنت. طب هودي فين؟ الخير كتير، خير ربنا كتير. كل ما امشي في البيت الاقي مش عارف عجلين مذبوحين هنا، 3 هنا. بتحب الكبده؟ ده انا ابعت لك كبده 33 عجل دلوقتي، ده الكبده كلها تبقى تحت امرك. ما بناكلش الكبده ولا الحاجات دي، احنا هبعت لك الكبده يا قلبي. هتشوف الصوره اللي هحطها دلوقتي. انا عايز اقول لك ان الجلابيه اللي انا لابسها دي جايه من الامارات، دي جلابيه امراء ب 38,000 درهم. اقل حاجه يعني، ده اقل حاجه عندي.